السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين قناة عالم نورنيس، كنرحب بكم من جديد وكنتمنى هاد la vidéo هادي تلقاكم في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة علاجيه، واحد الوصفة طبيعيه. كيف كتلاحظوا مؤخرا في هذه الاونة الاخيرة يعني كاينه واحد نزله برد قوية اللي كتصيب الكبير والصغير. فواحد الوصفة اللي جربتها انا شخصيا ولقيت عليها نتيجه، فقلت علاش ما نشاركهاش معكم. مكونات بسيطة جدا لكن المفعول ديالها كبير، يعني مسائل اللي هي طبيعية اللي هي متوفرة عندنا لكن كنجهلوا الاستخدامات ديالها. فاليوم ان شاء الله غادي نشوفوا معايا هاد الوصفة هذه، وغادي نشارك معكم كذلك واحد المادة اللي القليل اللي كيعرفها، يعني ما تعرفوهاش كاع الناس، لكن ان شاء الله اليوم غادي نحاول نتكلم لكم عليها. بالنسبة للاشياء اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفة ديال هذا النهار، كيف كتشوفوا معايا اشياء اللي هي بسيطة اللي متوفرة عندنا في المطبخ ديالنا. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم جوج ديال الوصفات اللي بالنسبة ليا فهما وصفات سحريه، خصوصا في هذا الوقت هذا ومع هذا التقلب ديال الجو اللي كاين، اللي نسال الله سبحانه وتعالى يعني باش يرحمنا من عنده. وبالنسبة للمادة اللي قلت لكم غادي نشارك معكم اللي هي هاد المادة الزجاجيه اللي كتسمى بالكريستال، وماشي هذا هو الاسم الحقيقي ديالها، انما الاسم العامي ديالها هو فليو. وهاد الكريستال هذا فهي مادة طبيعية كتستخرج من النعناع الحار اللي كيجي من اليابان، وعنده بزاف ديال الاستعمالات. راه هو اللي تلقاو في معجون الاسنان، كنلقاو كذلك حتى في داك الغسول اللي كنستعملو الفم ديالنا، كيدخل كذلك في صناعة العطور، كيدخل في الكريمات اللي كتساعد يعني على تسكين الالام، ومزيان كذلك حتى الناس اللي كتعاني من الشقيقة، الناس اللي كتعاني من السعال الدائم، يعني كيساعد في تنظيف القصبة الهوائية. ووصفتنا اليوم فعلا فهي وصفة يعني لتنظيف القصبة الهوائية، الناس اللي كتعاني من الكحة، من هذا السعال خصوصا في هذه الفترة هذه. فأول حاجة غادي كنحتاجو للشيح. الشيح وما أدراك ما الشيح، هاد العشبة العجيبة اللي أكيد كلشي كيعرفها، فضروري خصها تكون عندنا في البيت. غادي نحتاجو كذلك العويدات ديال القرفة، فأكيد يعني البيت المغربي ما كتخطاش القرفة. كذلك هنا غادي نحتاجو القرنفل، وغادي نحتاجو النعناع، أي نوع كان عندكم من النعناع. غادي نحتاجو حامضة كيف كتشوفوا معايا كنقطعوها. هنا عندنا المنطول اللي هو فليو. هاد فليو راه كيتباع عند العطاره، يعني كتمشيو عند العطار كتطلبوا منه فليو كريستال راه غيعطيه لكم. انا خديت هاد الكمية هادي تقريبا خديتها ب20 درهم، 20 درهم يعني هاد الحك هذا، لكن يعني هو راه كنستعملو فيه غير شوية، يعني هاد الحك هذا يقدر يدي لكم بزاف ديال الوقت، ويمكن لكم يعني تقسموه يعني جوج الناس او ثلاثة الناس، غير خاصو يبقى في العلبة هكا، يعني يكون مسدود عليه مزيان، لانه هو فيه ديك الرائحة كتقدر كتخرج منه. اذا بالنسبة للوصفه ديالنا هي هذه، فاحنا كيف شفتوا معايا كلشي طبيعي عندنا هنايا. بالنسبة لهاد المينطول هذا فانا ما غاديش نستعملو مع هاد الوصفة الاولى. كما قلت لكم عندنا جوج ديال الوصفات. غادي ناخذ واحد الكوكوط، هذه الكوكوط اللي كنت شاركت معكم هنا غادي ندير فيها تقريبا غادي ندير واحد اطرو الماء حتى الاطرو نص ديال الماء. هنا كيبان لي الماء ما كافيش، فانا غادي نزيد شوية الماء كما قلت لكم، يعني ما بين اطرو حتى الاطرو نص. كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذوا هاد المكونات اللي عندنا، يعني اللي عندنا الشيح، عندنا القرنفل، عندنا عويدات ديال القرفه، وعندنا النعناع، وعندنا الحامض. بالنسبة للحامض فاحنا غادي نحتاجو حامضه وحده فهي كتكفينا. هنا غادي ناخذ تقريبا واحد جوج المعالق ديال الشيح، فضروري تنقيوه. عندنا تقريبا واحد العشق كبيرة ديال القرنفل، وغادي نستعملوا عويدات ديال القرفه، وغادي نستعمل دوائر ديال الحامض كيف قلت لكم، يعني غادي حاجتنا في حامضه، وغادي نستعملوا النعناع. بالنسبة للنعناع يعني كيف قلت لكم اي نعناع كان عندكم متوفر، يعني ماشي ضروري غادي نختاروا نوع من انواع النعناع. فهادو هما المسائل اللي كانوا عندنا. بالنسبة لهاد فليو فاحنا ما غاديش نديروه دابا، غادي نخليوه هنايا. الكوكوط ديالي غادي نسد عليها. لاحظوا ان درنا الماء، درنا المكونات اللي عندنا كاملة هنايا الا فليو فانا ما استعملتوش، فغادي نخليوه هو الاخر. هنا بالنسبة للكوكوط فاحنا كنسدو عليها وتنشعلوا البوطه، تنديروا الصفاره فاش كتغلى وكتبدا كتصفر كنطفيو البوطه. بالنسبة للفليو فهو كيبقى اختياري في هذه الوصفة الاولى، سواء بغينا نديروه او ما نديروهش. ودابا غادي ندوزو للوصفه الثانية اللي غادي نستعملوا فيها الحليب مع فليو. بالنسبة للحليب يمكن لكم تستعملوا الكمية اللي بغيتو، يعني على حسب عدد افراد العائلة او الناس اللي غادي تشرب الحليب. فبالنسبه للحليب فحنا تنديروه فوق البوطه حتى كطلع فيه الغليه. انا غادي نوريكم الكمية اللي غادي نستعمل، يعني انا هنا استعملت تقريبا 2 كيسان ديال الحليب، يعني 2 الناس اللي غادي يشربوا هذا الحليب هذا. donc عندنا 2 كيسان ديال الحليب. هانتوما غادي تشوفوا معايا الكمية اللي غادي نحتاج اللي غادي نستعمل في هذا الحليب هذا. الا ما كانش عندنا الحليب متوفر يمكن لينا نعوضوه بالماء. اذا حنا اهم حاجة عندنا هو فليو، يعني الطريقة اللي غادي ناخذ بها هاد فليو هذا. انتم غادي تشوفوا معايا الكمية اللي غادي نحتاج. كيف قلت لكم يعني راه هذاك الحك اللي كناخذو ب 20 درهم او هاد الكمية اللي خديت ب 20 درهم راها كمية كبيرة. انتم هنا غادي تشوفوا معايا هو كيفاش داير، يعني كيبان بحال الكريستال، مادة زجاجيه، مادة طبيعية. فهذا هو الشكل ديالو، هانتوما كتشوفوا معايا. مجرد ما كنديروه في الماء فهو كيذوب، لكن يعني الريحة ديالو صراحة الريحة ديالو قوية قوية قوية. نتوما كتعرفوا الريحة ديال الفليو اللي كتكون في معجون الاسنان اللي كنلقاوها، الى كتعرفوا واحد المادة كانوا تيشريوها الناس وتيديروا واحد الجبهة ديالهم تيقول لك يعني الناس اللي كيضر لهم الراس ديالهم وكتعطي واحد الريحة مجهده. بالنسبة للكميه اللي غادي نستعملو، هاد الكمية هادي راها كمية كبيرة، فما غاديش نستعملو هاد الكمية كاملة. شوفوا فقط هاد الشويه اللي انا هنايا هو اللي غادي نستعمل فقط هاد الشويه هادي. الا درتو تقريبا في نص لتر ديال الحليب فراه الدار كاملة كتعطي فيها الريحة، لدرجة ان العينين تيبداو يدمعوا. وكيف قلت لكم يعني هنا كنا غادي نستعملوا الحليب، كنديرو حتى كيغلى، مني تيغلى مزيان تنديرو فيه هاد الكمية هادي، ومني تنديروها يعني تنقربوا الوجه ديالنا لداك البخار ديال الحليب اللي تيكون طالع، تنشمو، وفي نفس الوقت يعني كنحاولوا اننا نشربوا هذاك الحليب وهو سخون كيكون فيه هاد فليو هذا. وكيف قلت لكم حتى الا ما كانش عندكم الحليب متوفر يمكن لكم فقط يعني تكتفيو غير بالماء. فمني كان الماء فاش كيغلى لينا بهاد الحركة هادي هكا كنحاولوا ندورو، حنا كنديروا داك شوية ديال الفليو القليل من فليو حتى كنحيدوها اكيد من فوق العافية، عادة كنديروه وتنقربوا الوجه ديالنا وكنحاولوا اننا نستنشقوا مزيان هذاك فليو. تيكون مزيان الناس اللي كتعاني من الحساسية، الناس اللي عندهم الضيقه، وكيف قلت لكم يعني فهو كيساعد في تطهير القصبة الهوائية. هذا المنتوج هذا او هذه المادة هذه اللي هو المنطول اللي هو فليو، يعني انا حاولت نشارك معكم، يمكن لكم كيف قلت لكم يعني غتلقاوه عند العطاره. هنا بالنسبة للكوكوط ديالنا راها صفرات، ف كنطفيو البوطه. شوفوا بهذه الطريقة هذه كنحاولوا نفسوا الصفاره بهذه الطريقة هذه، فهي كتخرج داك البخار كامل. هذا البخار هذا شنو فيه؟ يعني فيه داك القرفه، فيه القرنفل، فيه النعناع، فيه الحامض، فيه الشيح. فهاد المواد اللي استعملناها كلها مواد صراحة يعني. شنو غنقول لكم عليها؟ فهي وصفة سحرية، مواد اللي سحرية اللي عندها منافع كثيرة كثيرة كثيرة، خصوصا في هذا الوقت هذا. فاحسن حاجة غادي نديرو هو ان الكوكوط ديالنا نحاولوا انها تنفس في الدار كاملة باش داك البخار كله يمشي لنا في الدار. كذلك من بعد ما كنحيدوا الغلاقه ديال الكوكوط، هنا كنضيفوا القليل من فليو. وهنا غادي نعاود نوريكم ديك العملية اللي كنديرو هكا. ملي كنديرو فحال هكا راه العينين ديالنا كيدمعوا، يعني كتكون ديك الرائحة مجهده ديال فليو. هنا كيف كتشوفوا معايا يعني مسائل اللي هي بسيطة لكن القيمة ديالها كبيرة والله، خصوصا انها كما قلت لكم عليها يعني من الوصفات السحريه والوصفات اللي صراحة مفيدة بزاف، خصوصا في هذا الوقت هذا. كنتمنى انكم تجربوها، يعني وصفه اللي هي سهلة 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 بزاف ومنافع ديالها كبيرة. هاد الماء هذا اللي غلينا فيه حامضه، النعناع، الشيح، القرنفل، عويدات ديال القرفه، ودرنا فيه شوية ديال فليو. هاد الماء هذا كنخليوه غير شوية كيبرد وتناخذوا منه واحد الكاس، يعني تنصفيو وتناخذوا منه واحد الكاس. الناس اللي عندهم قرحة ديال المعدة يمكن لكم تضيفوا معلقه ديال العسل الحر. الناس اللي كيقدروا انهم يشربوا او ما عندهمش يعني مشاكل في المعدة، ما عندهمش قرحة ديال المعدة، يمكن لكم تشربوه عادي كيف انا النيس كناخذوه هكا، فهو مفيد مفيد جدا جدا جدا. وكانت هذه وصفتنا لهذا النهار هذا اللي كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي. فما بقى لي غير نودعكم على امل اللقاء بكم مرة اخرى ومع فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله.